Bonjour, aujourd'hui on va corriger l'exercice 2, bien sûr lié le cours exemple d'action mécanique. بالنسبة لهذا l'exercice غادي نشوفوا الفلويد. طبعا الفلويد كما عارفين انه كيكون اما ليكيد اما كيكون غاز كوم لو لير اكسيتيرا. دونك في هذا التمرين هذا نحاولوا نتعرفوا على الريلاسيون اونتر بريسيون ولا فورس ولا سيرفاس ونشوفوا كيفاش نخدموا l'exercice اللي كيكونوا بداك الشكل. On gonfle un ballon sous une pression égale à P. P est égal à 1,7 bar. Le rayon du ballon est de 20 cm. Donc, أنا غادي نرسم واحد البالون، بيان سور أنا نحاول نرسم سيركل بهكدا. إذا هاد البالون عندنا واحد الغايون اللي هو 20 سنتيمتر. هاد البالون عندها واحد البريسيون P est égal à 1,7 بار. مطبقة عليها لا بريسيون من الداخل، يعني فاش كتنفخ مطبقين حيت كاين غونفلور كتحكم بلا بريسيون. وشوفوا خصك عاوتاني تشوف لا بريسيون على حساب داك الغشاء ديال الكرة، واش غيصبر البريسيون بجهدها ولا شوية إلى Donc, le rayon du ballon est de 20 cm. Quelle relation littérale existe-t-il entre la pression P, la force pressante et la surface S sur laquelle la force va s'exercer? Donnez les unités de chaque grandeur. Bien sûr, العلاقة اللي كنعرفوا ما بين البريسيون ou la force ou la surface هي P est égal F sur S. Tel que, bien sûr, P il y a pression en Pascal, OF de Newton, OS كتكون متر كاري، إذا بالمتر مربع، إذا باسكال بي أ. هنا تو سامبلومون الغولاسيون اللي طلبوا منا الصيغه الحرفيه، ما طلبوش منا شي حاجه في السؤال الاول. Calculer la valeur de la force F exercée par l'air sur le ballon sur 1 cm² de sa paroi. واخا اذا حنا نفترض ان الكره ملي كتكون عندي كيكون عندها واحد المساحه خارجيه. بحال نتوما شفتوا كره واخا هي 3 ديمونسيون عندها الفوليم وعندها السيرفاس، يعني الا شركت ديك الكره وسرحتها غادي نلقى واحد السيرفاس ديال داك الباروا اللي هو الغشاء ديال الكره. هما طلبوا مني فقط لا بريسيون مطبقه على 1 سنتيمتر مربع، سيتادير مثلا باغ اكزومبل ايسي هنا إلا شدينا غير 1 سنتيمتر مربع، شنا هي هذيك لا فورس اللي مطبقه عليه. وشوفوا اذا كيستيون 2 بيان سور كالكولي لا فالور دو لا فورس. اذا باش نلقاو لا فالور دو لا فورس غادي نديرو اف اون بي est égal F sur S. Donc F est égal P fois S. Ça y est, إذا P خصها تكون بالunité internationale système international Pascal ولا surface تكون بالمتر كاري. إذا بريسيون 1.7 بار. إذا حنا عارفين باش ندوزو من البار لباسكال كنضربو في 10 أس 5. إذا 1.7 fois 10 à la puissance 5. ثم 1 سنتيمتر كاري خصني نحولها لمتر مربع. اذا الا رجعت انايا رسمت واحد الجدول بعجاله وقسمت هنا جوج وحطيت 1 سنتيمتر كاري. لاحظوا بون اذا كاينين هنايا 4 الارقام مورا الفاصله. الا انت خفتي لها تلف كتبها سيدي بحال هكا، سينو خصك تكتبها بالكتابه العلميه اللي هي فوا 10 على بويسونس موان 4. اذا عندي هنا البريسيون بالباسكال، هنايا بالباسكال والسيرفاس بالمتر كاري، ولا فورس غادي تخرج ليا بالنيوتن. 10 على بويسونس 5 فوا 10 على بويسونس موان 4 سي 10 على بويسونس 1 10 1,7 دونك est égal 17 نيوتن. تري بيان. اذا نتمنى انكم فهمتوا هنا. نفترض
نفترض كان قال لك واخا هاد الكيستيون ما كاينش في التمرين، قال لك سيغ لا باغوا كله ماشي غير 1 سنتيمتر مربع، لا سيغ لا باغوا كله. بون اذا هنايا خصني نكون عارف كيفاش نحسب لا سيرفاس لاتيرال لا سيرفاس دو لا باغوا ديال بالون. اذا كيفاش غادي نحسب انايا مساحه كره؟ انا كنعرف فين حجم كره شنو هو؟ الفوليم شنو هو؟ الفوليم ديال بالون هي 4 سيغ 3 بي ار على بويسونس 3. مي الا بغيت السيرفاس لاتيرال ديال البالون، اذا هنا نقدر مثلا نطيح في هذا البيج هذا. في هذه الحاله هاي خصك تحسب 4 فوا بي ار او كاري. اذا عقلوا عليها لا سيرفاس لاتيرال تاع الكره ماشي دائره، هذه راه كره جو ريبيت ماشي دو ديمونسيون سيركل كره. اذا في هذه الحاله كتطبق الغولاسيون اس ايتيغال 4 فوا بي ار او كاري. اذا في هذه الحاله ملي غادي تبغي تحسب نتايا لا فورس، اذا لو انهم طلبوا مني الباغوا كلها غادي ندير اف ايتيغال بي فوا اس بي ايتيغال فوا 4 بي ار على بويسونس 2. ما ننساش انايا هاد ار عندي فيها عاطينا فيها 20 سنتيم، خصني نحولها للمتر ومن بعد نحسب. اذا حنا قاعد نحسبوها حنا معايا قدامنا 1.7 فوا 10 على بويسونس 5 فوا 4 فوا بي. اذا ار 20 سنتيمتر اذا الا بغيت نحولها بيان سور متر ديسيمتر سنتيمتر، اذا 0.2. اذا ار كنحولها من السنتيمتر للمتر اللي هي 0.2 على بويسونس 2. صافي كيبقى ليا جيست دي كالكيل كنحسبهم هنايا وكنلقى الغولاسيون، كنلقى لا فورس بالنيوتن اللي مطبقه على الباغوا كلها ماشي على جزء منها. اذا هنايا نتمنى انكم فهمتوا هنا بزاف. داكشي علاش هما ما عطاوش هنا اس، حيت بحال الا عارفين ان معظم التلاميذ ما يكونوش عارفين هاد اس، ولكن هادي راه فورماسيون مهمه خصكم تبقاو عاقلين عليها لا تفاجئوا بها في لي بروف. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان شنو قصد انا، راه كتبقى كيفاش تطبق هاد القوه هادي. واخا on a un point M dit ballon milieu de la surface S. اذا كنعتبروا مثلا واحد لو بوين ام هنايا في لو ميليو دو لا سيرفاس اس. الا كانت هذه 1 سنتيمتر مربع، اذا كنعتبروا مثلا واحد البوين ام هنا. نعم، اذا دو لا سيرفاس اس représenter la force pression exercée par l'air du ballon sur la paroi, donner les caractéristiques des forces. اذا في هذه الحاله مطلوب مني في هذه البلاصه هذه نحدد مميزات التأثير الميكانيكي اللي مطبقه من طرف الهواء على الكره. واش مفهوم؟ اذا حنا كالعاده ملي كنسمعوا لي كاركتيرستيك توجور اون ريفليش ب 4 كاركتيرستيك اللي هما باينين وخاصكم تكونوا حافظينهم، اللي هو point d'application, ثم direction, ثم son, ثم l'intensité. Très bien. Point d'application, direction, son, intensité. إذا في هذه الحالة point d'application toujours راه تبقى القوة عليها في N. direction لاحظوا مادام الهواء هو كاين هنا لير، هاد لير كيطبق واحد القوة على لو بوان M. إذا فين غادي يكون عندي الاتجاه ديال كيفاش غيكون عندي الاتجاه؟ عندي هاد الاتجاه كيكون بيربونديكولير على سيرفاس. سيتادير باش نفهمكم دابا انا عندي واحد البلون بلاد، الا قلت بيربونديكولير كنقصد به راه ها هو هذا هو بيربونديكولير، يعني راه المستقيم بيربونديكولير على المستقيم اللي كان في التحت. ولكن انايا عندي سيركل، اش كنقصد بيربونديكولير؟ كنقصد بيربونديكولير يعني لوغايون. في هذه الحاله لوغايون هذا الخط هذا مادام هو شعاع كيتحسب بيربونديكولير على هاد السيرفاس واخا هي سيركولير، حيت حنا عارفين الا رسمنا طونجونسيال المماسي ديال هاد
الكره راه غيكون هنا زاويه قائمه. هادشي راه في لي بروبريتي دي سيركل الا كنتو عاقلين عليهم. تقاطع دائرتين دائره وما ماس درس ديال 7 قديم واش مفهوم. اذا في هذه الحاله الا اعتبرت مثلا شي بوان من الليغ هنايا كيفاش غادي تكون لا فورس اللي غادي تطبق؟ غادي تكون جايه مع الشعاع وبالتالي هكا غادي تكون لا فورس غاديه مع الشعاع. اذا غادي نقولوا بيربونديكولير على سيرفاس اس تو سامبلومون بيربونديكولير على سيرفاس اس. اذا نكتبوا هذا الشيء بيربونديكولير à la surface S. اذا ولا بعض المرات كنقولوا غاديه زعما راه جايه غاديه مع الغايو واش مفهوم. ولكن هذا المصطلح قليل اللي كيخدم به في تخون كوم انترناسيونال. تو سامبلومون هذه هي بيربونديكولار. اذا علاش الدراري ما كيفهموش هذا الدرس؟ حيت ملي كيقولوا الاستاذ بيربونديكولار كيتعجب كيقول فينا هو هذا التعامد هذا. اذا هذا الهواء حنا في التروازيام اني كوليج ما كناش كنعتبروا الهواء كيطبق قوه. كنا كنقولوا صافي داكشي عادي ما كنحسبوه كاع في البيلون دي فورس ولا شي حاجه. ولكن راه الهواء كيطبق قوه، لا الهواء ديال الداخل اللي على الكره ولا الهواء اللي برات الكره على الكره. ولكن حنا في نهايه المطاف هذا الهواء هذا كيطبق قوه على الكره غيخرج لبرا. سيتادير الا ثقبتي الكره هذاك الهواء غيخرج لبرا. اذا في هذه الحاله كي دايره هذه القوه دايره بحال هكا كتطبق بهذا الشكل جميع البلايص. ماشي غير في البوان اي ملي هدينا هضرنا على الباغوا كلشي كيطبق لي فورس كلها بهذا الشكل. وبالتالي كنقولوا انه بغى يخرج واش نقول فيغ ليكستيريور. الا بغينا نقولوا لو سونس ديالو غادي نقولوا فيغ ليكستيريور. اذا تو سامبلومون الى الخارج فيغ ليكستيريور. ثم لانتونسيتي راه حسبناها هنايا اف ايكال 17 نيوتن. J'espère que vous avez compris. وكلشي يكون واضح. العلاقة سهلة. هي البنادم يحضر شوية باسكال البار اتونسيون ميلي بار إذا اتموسفير. إذا ضبط شوية هادوك المسائل كيفاش كدوز بيناتهم واضح. اذا نتمنى انكم فهمتوا مزيان. بالنسبه الا كنتو شويه بديتو تعقلوا على الطابلو ديال لا بريسيون راه كاين واحد الطابلو بسيط تاع التحويل باش ما عمرو يتنسى. اذا كاين واحد الطابلو بسيط ها هو باش غير تفكروا راه ساهل باش الا كنتي في لي بروف وتغفلتي بواحد لينيتي تكون عاقل. اذا هنا عندنا بار عندنا جوج كارويات خاويين هيكتو باسكال هي نيت ميلي بار بحال ثم كارو خاوي ثم باسكال. اذا لاحظوا بحال في هذا ليكزيرسيس 1.7 ها هي 1.7 كنحولها لباسكال كنزيد لدي زيرو فوايون. اذا هنا 1 2 3 4 5. اذا في هذه الحاله داكشي درت هنا فوا 10 على بويسونس 5. يعني ما مطلوبش انك تحفظ لي ريغل. الا عقلتي غير على هذا الطابلو غتقدر تدوز ما بين البار الميلي بار هيكتو باسكال والباسكال بلا ما تبقى تعيي راسك. ولكن بحال الاتموسفير اذا الاتموسفير هذاك ريلاسيون ديالو بوحدو ما يمكنش نديرو في الجدول. اذا جو سويت كو فوز افي كومبري. بون جورني ا تو